عندنا جنة المأوى
والمشركين واليهود والنصارى والمجوس والهندوس والمفسدين والملحدين اللهم شتت شملهم اللهم مزق جماعهم اللهم حفظ بنيانهم اللهم دمر ثيابهم اللهم زلزل أقدامهم اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر اللهم دمر أعداء النبي صلى الله عليه وسلم اللهم دمر أعداء أزواج النبي صلى الله عليه وسلم اللهم دمر أعداء أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا عزيز يا غفار برحمتك يا رب العالمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى